صلی اللہ علیہ یا ابا عبداللہ صلی اللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم صل على محمد وآل محمد واسمع دعائي إذا دعوتك واسمع ندائي إذا ناديتك فأقبل علي إذا ناجيتك فقد هربت إليك فوقفت بين يديك مستكينا لك متذرعا إليك راجيا لما لديك ثوابي وتعلم ما في نفسي وتخبر حاجتي وتعرف ضميري ولا يخفى عليك أمر منقلبي ومثواب وما أريد أن أبدى به من منطق وتوفى به من طلبتي وأرجو لعاقبتي وقد جرت مقاديرك علي يا سيدي فيما يكون مني إلى آخر أمري من سريرتي وعلانيتي وبيدك لا بيد غيرك زيادتي ونقصي ونفي وذري إلهي إن حرمتني فمن ذا الذي يرزقني وإن خذلتني فمن ذا الذي ينصرني إلهي أعوذ بك من غضبك وحلول سخطك إلهي إن كنت غير مستاهل لرحمتك فأنت أهل أن تجود علي بفضل سعتك إلهي كأني بنفسي واقفة بين يديك وقد أذل حسن توكلي غلبك فقلت ما أنت أهل وتغمدتني بغفرك إلهي إن عفوت فمن أولى منك بذلك وإن كان قد دنا جلي ولم يدنني منك غملي فقد جعلت الإقرار بالذنب إليك وسيلتي إلهي قد جرت على نفسي في النذر لار فلا الغيل إلا تغفر لار الغيب لم يزل برك غلق يا أيام حياتي فلا تغتبر لك عني في مماتي إلهي كيف آيس من حسن نظرك لي بعد مماتي
من سلمت علني إلا الجميل في حياتي. إلهي تول من أمري ما ارتهل وود علي بفضلك على مذنب قد غمره جهل. إلهي قد سترت علي ذنوبا في الدنيا وانا أهوج إلى سترها علي منك في الأخرى إذ لم تظهر على أحد من عبادك الصالح. فلا تفضني يوم القيامة على رؤوس الأشهاب. إلهي جودك بسط أملي وعفوك أفضل من عملي. إلهي فسرني بلقائك يوم تقضي في بين عبادك. إلهي اعتذاري إليك اعتذار من لم يستعن عن قبول عذري فاقبل عذري يا أكرم من اعتذر إلي المسيء فاقبل عذري يا أكرم من اعتذر إلي المسيء. إلهي لا ترد حاجتي ولا تخيب تمني ولا تقطع منك رجائي وأملي. إلهي لو أردت هواني لم تهدني ولو أردت فضيحتي لم تغفرني ولو أردت فضيحتي لم تغفرني. أخذتني بذنوبي أخذتك بمغفرتي وإن أدخلتني النار أعلمت أهلها أني أحبك. إلهي إن كان صغر في جنب طاعتك عملي فقد كبر في جنب رجائك عملي. إلهي كيف القلب من عندك بالخيبة مهروما وقد كان وصل ذني بجودك هل تغلبني بالنجاة مهروما. إلهي وقد أفليت عمري في شرة السهبك وأبليت شبابي في سكرة التباود منك. إلهي فلم أستيقظ يوم اقتراري بك أركوني إلى سبيل سخطك. إلهي وأنا عبدك وابن عبدك قائم بين يديك متوسل بكرمك إليك. إلهي أنا عبد أتنزل إليك مما كنت أواجهك به من قلة ازديائي من نذرك وأطلب العفو منك وأطلب العفو منك إذ العفو نعت لكرمك. إلهي لم يكن لي حول فانتقل به عن معصيتي.
إلا في وقت أيقظتني لمحبتك وكما أردت أن أكون كوز فشكرتك بإدخالي في كرمك ولتطهير قلبي من أوساخ الغفلة غاك إلهي انظر لگی نظر من نادیته و فجابک واستعملته به مونت شفتاک یا قریبا لا یبعد عن المغترب یا جوادا لا یبخل من رجا ثواب الهی حبلی قلبا یدنی من کشو گر الهی حبلی قلبا یدنی من کشو گر ولسالا یرفع الیک صدق و نظرا یقرب من کنگ الهی ان من تعرف بك غير مجهول ومن لاذ بك غير مخذول ومن اقبلت عليه غير مملوك ومن اقبلت عليه غير مملوك ومن اقبلت عليه غير مملوك الهي ان من انتج بك لمستنير وان من اعتصم بك لمستجير وقد لذت بك يا الهي فلا تخيب ذني من رحمتك ولا تعجبني عن رافتك الهي اقمني في اهل ولايتك مقام من رجى الزيادة من محبتك الهي والهمني ولن بذكرك لا ذكرك وهمتي في روح نجا اسمائك ومهل قدسك الهي بك عليك الا الهقتني بمهل اهل طاعتك والمثوى الصالح من مرضاتك فاني لا اقدر لنفسي دفاق ولا املك لا نفاق الهي انا عبدك الضيف المذنب ومملوكك المنيب فلا تجعلني من صرفت عنه وجهك فلا تجلي ممن صرفت عنه وجهك وجب وسبه أن أفضيك الهي هب لي كمال للقطاع ونرى بصار قلوبنا بالضياء نظر عينيك حتى تخرج بصار القلوب وجب النور وتصل إلى معدن العظمة وتسير أرواحنا معلقةً بعز قدسك إلهي واجعلني ممن ناديته فأجابك ولاغبته فسعد لجلالك فناجيته سرا وأمل لك جهرا.
الهی لم وصلت على حسن ذنی قنوت الیاس ولن قطر جایی من جمیل کرم الهی ان کانت الخطایا قد اسقطتنی لدک پس وغنی به حسن توکلی علی الهی متن الذنوب من مکارم لطفه فقد نبهن الیقین الی کرم عطفه الهی ان انا متن الغفلت عن الاستعداد للقائك فقد نبهتن المعرفت بكرم آلائك الهی ان دعاني الى النار عظيم عقابك فقد دعاني الى الجنة جزيل سبابك الهی فلک اسأل و الیک ابتهل و برغب و اسألک ان تصلی علی محمد و آل محمد و ان تجعلنی ممن یدیم ذکرک و لا ینقض عهدک و لا یغفل عن شکرک و لا یستخف بامرک الهی و الغنی به نور عزک الابهج و اکون لک عارفا و ان سواک منعرفا و منک خائفا مراقبا یا ذا الجلال و الاکرام یا ذا الجلال یا ذا الجلال یا ذا الجلال والاکرام و صلی اللہ علی محمد رسول و آل الطاهرین و سلم تسلیما کثیرا یا ابا عبدالله صلی اللہ علیک یا ابا عبدالله.